Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 41 and 42. Huruf with the sheet, how to stop on it or how to say in continuation. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أب أب أبي أب أبو أب أت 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 أتي أت أتو أت أث أث أثي أث أثو أث أج أج أجي أج أجو أج أح أح أحي أح أحو أح أخ أخ أخي أخ أخو أخ أد أد أدي أد أدو أد أذ أذ أذي أذ أذو أذ أر أر أذي أر أرو أر أز أز أزي أز أزو أز أس أس أسي أس أسو أس أش أش أشي أش أشو أش. Again, look at the ra. Ra, arri, arru, So I did mistake when I said with sukoon before, because I think I did rakhawa other than tawassul. So give tawassul at the end of ra. Okay. Jazakallah khair. Okay. As, as, asli, as, aslu, as, ad, ad, adli, ad, adlu, ad, atto, atto, atli, atto, attu, atto, allo, al, alli, al, allu, al, a, أعي أعو أغ أغي أغو أف أف أفي أفو أق أق أقي أق أقو أق
أك أك أكي أك أكو أك أل أل ألي أل ألو أل أم أم أمي أم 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 أن أن أني أن أنو أن أو أو أوي أو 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 أه أه أهي أه أهو أه أي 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 سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.